سلام سلام بنات بلادي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا رب. راني طليت عليكم بعد غياب دام واحد 10 شهور هكا. الله غالب، ضيق الوقت، الخدمة، بزاف صوالح، البعد، الطريق. المهم ان شاء الله من بعد تفهموا الحكاية وعلى الغياب تاعي ان شاء الله. اليوم اول يوم congé تاعي واول رمضان، قلت علاه ما نشاركش معاكم الطابله تاعي تاع رمضان اللي راني عارضه فيها ضيافي اللي هما عجوزتي وعمة راجلي وخوته. يعني رانا ستة في الطابلة، انا وراجلي و la famille تاع راجلي. المهم قلت على ما نشاركش، راني ميته في القناه، مانيش قاعد نحط فيها، ماني نشوفها، ماني نشوف شا كاين ما كانش والو. قلت لكم parce que الوقت ما كانش الوقت، مع راني الشغل نخدم في وهران وراني نسكن في بلعباس، تما ما كاش كاع الوقت، وقتي يروح غير طريق. Imaginons بلعباس وهران toujours، ماشي toujours toujours، بصح يقولوا presque واحد 3 fois par semaine هكا. تما ما ça y est، تدخلي الدار تدخلي عيانه، تقولي شنو ندير انا، نصور نفيلمي، ça y est تكرهي حياتك. المهم قلت والله نشارك معكم المايده تاع رمضان، اول رمضان. كيما شفتوا حطيت la nappe وحطيت فوقها هذاك الطواسيري باش ما توسخليش la nappe. هي طواسيري راه démodée، ما نكذبش عليكم، وعلى بالي باللي بالك غادي تقولوها لي في les commentaires، بصح انا عييت ما نكذبش عليكم، باش نحطو تعاود توسخ نعاود نغسل، انا عييت ما نكذبش عليكم. اللهم نشري une nappe كيما هكا هذيك تاع طواسيري وتهنيني من الوسخ وكاع، au moins تغسليها خطره في بوزمان ولا ماشي كل يوم. و même كون ديروها direct زعما بلا هذاك طواسيري، قادر هذيك ال tache ما تروح لكمش، تما راكم في الخساره. هنا كل وحده والراي تاعها. كيما راكم تشوفوا درت هادوك les sets de table، راني شريتهم 50,000 الوحده، راهم في عام عندي هكا، حوست عليهم باش نزيد نشري ما لقيتش والو، تغبروا ريحتهم ما كانش. وكيما شفتوا درت فراشيط ومغارف، ما درتش الخدمي parce que مانيش دايرة لحم هكا هبره ولا راكم فاهمين، راني دايرة غير فتيته. وهادوك les serviettes كيما شفتوا شريت هادوك تاعهم كيما نقولوا حنايا خواتم ولا ما باليش تاع رمضان مبارك، شريتهم 30,000 فيهم 8 حبات. ودرت هذاك chemin de table بالخيشه هذاك اللي جاي في الوسط. المهم هنا درت هذوك الطباصه الكبار وزدت الغرافه بهم بالطباصه تاعهم، ودوك تشوفوا la suite. تعمدت باش نخلي لكم هذوك الاصوات تاع الكيسان والتقرقيب وكاع انا يعجبوني، وزادوا دخلوا فيها الجوارين بالحس تاعهم ويا ما خيتي. معليش هنا كيما راكم تشوفوا راني درت سلطة، انا سميتها سلطة royale، وكل وحده كيفاه تسميها، كل وحده وكيفاه تبدع، وكل وحده واش دير وش ما ديرش، راكم فاهمين. وحطيت التمر، وهنا راني درت الفلفله والحميص، الحميص درتهم في هذوك الكيسان ينباعوا partout، والفلفله درت لها حبه زيتون في الوسط زعما غير ديكور. هنا كيما راكم تشوفوا تبعت كيما نقولوا حنا الموديل تاع السلطة باش تجي شغل حطه شابه. كيما راكم تشوفوا هنا حوست على البابا باش نديرها فوق هذيك تاع البرقوق، حوست عليها باش نكوموندي والو ما لقيتش. اليوم زعما حوست عليها النهار الاول، حوست على ال moule تاني زعما باش نخدم البابا تاني ما لقيتهاش، تسمى قلت نديرها غير هكا وصاي. خاطر الجاي كي نعرض دارنا ولا نعرض ضيوف واحد اخرين ان شاء الله نكون داير حسابي ونكون كومونديت البابا قبل، ولا نشري ال moule تاع البابا قبل ما نقعدش نعيي في روحي نهار الاول. هنا كما راكم تشوفوا درت زيتون بوراك و les salés، هنا نحرقوا لي شوية من فوق الكوشة جديدة، مانيش. قلت لكم الكوشة مانيش متحلبت لها شوية، تسمى حرقت الفوقاني مزية غير صحاب الدار كيما نقولوا، هما شوية صحاب الدار ماشي بزاف بزاف تاع شوية زعما ما يعلقوش كيما وحدين ضياف زعما jamais يجوني. هذه هي الطابله تاعي تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، وما تنسونيش ب abonner و j'aime وتفعلوا الجرس، وما تنسونيش بالتعاليق تاعكم. يا درا نسيتوني عقلتوني يا درا قولوا لي في les commentaires. انا نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم وصحة سحوركم، ونتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله نكون متفاعله هاد الايامات. سلام.